السلام عليكم ورحمة الله. معكم toujours قادر طمطم. نضحك شوية باش نهضر. ليق نضحك parce que ليق نضحك، لا غالب. هيا المهم معليش نبدو بلا ما نطولو. غادي نحكي لكم واحد الظاهرة راها كثرت بزاف برا في الفيسبوك، مش عارف في الليسيات، في زعما en général، زعما المجتمع كاع. راهم كنت واحد les jeunes ولا رجال، ما تنجمش تقول عليهم les jeunes ولا رجال، les jeunes تنجم تقول عليهم les jeunes ات ولا رجال رجالات، اللي قد يزيدو ديك اللات تاع التأنيث. واحد les jeunes ات كيما هم مسمين رواحهم، هما مسمينهم الشيرات تاني انانيش. هاد الانانيش شغل ظهروا بكثرة، راهم بالجملة. كانوا بكري غير يخقليش واحد واحد هكا، دركا راهم بالجملة، راهم بزاف. هي زعما كيقول لك كيما الشيرات تقول لك حبيبي انوش انوش وفحشوش، تقول فيها وعجبتها. كي باغي راجل ولا كي باغي انوش، هاد الانوش اللي راكي معاه قدر الله خاطر جاي تكوني معاه، ولا على بالك بلي القدم حتى لهنا صرا كانش حاجة في الطريق ولا الجري وما يعرفش يجري، يجري كيما هاك تك تك تك، شكرا يتخالفوا حتى يقبضوه. هاد الانانيش شغل ولاو يديروا واحد الصوالح شغل bizarre، شغل tellement ولاو يتهلاو في رواحهم بزاف، زعما تاع دوك ولاو يزينوا رواحهم. شفت واحدين يديروا ماكياج والله ما فهمت، يديروا fond de teint وكاع، واحدين يديروا ال ricils، واحدين ملقطين ما فهمتش. واحد خاطر سلمت عليه نعرفه، تلاقاني ça va طمطم لاباس، سلمت عليه شميت فيه ريحه الماكياج، قلت له شاري وين كنت ولا، قال لي وين، قلت له نشم في ريحه الماكياج حاجة تاع fond de teint ولا، قال لي لا نديرها في وجهي. قلت له علاه؟ قال لي لا غير واحد الحب les taches. الرب الكريم الحبلة دير fond de teint دير ماكياج، انت راجل. انا تاني فيها حبه وفيها حب فيها les taches normal، راجل راجل ما كيفاه زعما باش يبان بيض هكا يبان زينك، فاهم، باش يبان شباب attirer والسمش تضرب فيه، زعما كيما المراة هكا نسيت تاعنا هكا يدير ماكياج كاع زعما باش هو يبان شباب. تا راجل علاه tellement اللي وليت انشو بزاف ولا يديروا واحد الصوالح تاع نساء. شفت واحدين انا يديروا la mèche، يا رب الكريم la mèche ديرها الراجل هكا، خرج القصة منا ايا خرجها ويتمشى ويديرها يشوف فيها شغل هكا زعما est-ce que راها شابه ولا لا. اليوم دايرين زعما ديك la mèche كيما هكا ومدرك بها عينيه، واحدين بلاطيها مع عينيه كيما هكا ايوا يتمشى خاطر يدير لها يا خيري انا وداك الزين وداك الزين هي بدها كي سابق. علاه بزاف هادي صوالح ما خاطي الرجولة. باش تكون راجل اللي تكون راجل، وباش تكون اللي تكون راجل اللي ثاني تكون راجل. واعرة جاتكم واعرة شوية. الراجل راجل هذا التأناش ماشي نقول لك ما تزوقش روحك ولا ما تستكيش عمرك ولا ما تلبسش غاية ولا ما تنقيش روحك، عادي كاع نبغى انا تاني نبغي نستيكي عمري، نبغي نتهلا في روحي، نبغي بصح ماشي راه ندير ماكياج ونقابل ملايا ست سوايع منا. انا خاطرش نوض من الرقاد نقلع العمش غير بصبعي ونخرج normal، راجل نبان normal. الرجولة اللي تبان كي يشوفوك الناس ولا تشوفك زعما انت زعما هما راهم يديروا هاد الصوالح زعما نعرف زعما للشيرات، باش الشيرات تشوفها انوش تشوفها شباب. الشيره مهما كانت صفتها تبغي واحد راجل غير باش ديروها في ريسانكم، ما يبغوش انانيش، تبغي الراجل اللي تكل عليه ماشي انوش هكا تك تك ما تفرق لا بينه لا بينها. des fois تلقى داك الانوش خير من هذيك المدام، في المشية يتمشى خير منها، لابس خير منها، يتمريل خير منها، كلشي كيف كيف خير منها. لا تهلا في عمرك صح normal، حاجة simple تاع رجوله. par exemple شط سوك شعرك ولا زعما طاولة الله يسهل عليك، زعما ما ديرليش la mèche درك عينيك ودير هاك وتقعد تمشى ودير دير هاك ودير، لا لا يجوز يا اخي، c'est pas normal. هذه من صفات الانوثة تاع المراة الله يسهل عليها. انت في اللبسه ولا يلبسوا واحد القش ما تفهمش، ما تفهمها لا سروال ولا فيزو ولا مش عارف cycliste، ما تفهمش serré كيما تاع المراة دوك taille basse حاشاكم slip short يبان بزاف. و les survêts، واحد les survêts خرجوا. جايين cintré le maximum، يشريها كاع عريضة يردها cintré. علاه؟ الراجل يلبس حاجة large، علاه تلبس cintré؟ المراة اللي بغات تلبس cintré تبين la taille تاعها، الله يسير عليها. بصح انت تلبس حاجة كيف ال survêt taille basse. انا شفتو survêt taille basse، انا في الرسوم ما شفتهاش survêt taille basse. survêt تلبس normal، علاه taille basse ومزير على روحك؟ علاه؟ لا، même كي ولاو يلبسوا هاد اللبسه ولاو يتمشوا واحد المشيه، هما تبان لهم باللي مشيه تاع les artistes، بصح هذيك مشيه تاع تنجم تقول تاع حيوانات. مشيه تقعد هكا دير كلمة هكا وتمري، لا عيب. المراة اللي بغات تمشي الله يسهل عليها، عندها الصفات تاعها، دبر راسها. بصح انت راجل تمشي هكا، تقول دير هكا وخايف على روحك، خايف واحد تيطاشيك وتوشي كاين واحد من يو بردي. كيقعدوا زعما كي تصرا لهم كاش حاجة manière ماشي شابه ولا يقول لك شي يا الله ويا الرب ولا يا منا يا بردي يا ماما يا ماما يو my God وين ومش عارف وما شو هذا. لا، ديك الزين بداو كي سباب يقولوا لك كيما هاك يو كي سباب وكي زين وكي شعره كي سباب. لا، ماشي كيما هاك. راجل راجل. كثرة هذا التأناش وصلوا باش يولوا نساء. صايك شغل هذيك parce que هاد كيف ما نقولوا هادو les manières تاع تهلي في روحك بزاف وتلبس هكا وتبدل مشيتك زعما باش تبان artiste من البال، تولي بشوي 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 تا كاش نهار تروح تبات تشري survêt لا سروال، تلقى روحك شاري بدعية ولا جيبه ولا جلباب ولا لا. انا كنت تعرفوني حاجة شابه كنت ديروا عليا دوك. شوف، نتفق مع رئيس العالم زعما كون يعطيني زعما l'ordre يقول لي دبر راسك، انا ندبر راسي معاكم. شوف، كل واحد، كل انوش من هاد الانانيش يروح يصارح والديه، قال يا بابا ويا ماما انا اليوم باغي نصارحكم. يا بابا كيدير لك هاك، واه ولدي صارحني، ماذا بيا ولدي صارحني. يا بابا انا ما نجمش نولي راجل، ايا وكنت شو كنت خادعكم ماكش باغي نخبر، صح دوكا باغي نخبرك، انا في الحقيقة انا انوش، انا مراة، ايا بغيت نصارحك. ايا باك يفرح بك، يقول زي يا ولدي صارحني، اي تولي normal. يقول لك هاكا même باك يفرح، يقول شوف ولدي يقول الصح صارحني، اي تولي انوش، يولي باك يشري لك بدعية ويجيب، ما يوليش يخسر دراهم يشري لك سروال وتريكو هكا وجرايه شابه. اي عاد تولي تبادل غير انت واختك ولا هكا جارتكم ولا هكا، تولي تبادل انت وياها القش مليحة، تخفف على باك سراويل وتريكويات وكاع. صراح والديك وصاي. باغي تولو روحوا direct في الطريق، تقعدوش هكا تأناش. هذا بزاف بزاف التأناش ماش مليح. الراجل راجل، الرجال راهم قلو صاي. كيما دركا تروح تخطب وحده ما تقبلكش، تنجم تروح تخطب انوش ديما يقبل لك، تحتاج تلقى خير منها، تلقاه ساجي ويقضي ويعرف يطيب وكاع يقف معاك يديروا الدار. ها الله غالب، هذه هي صفات الانانيش، هذه هي شغل صاي ما قلعتو لها جدها راكم خالينها. ما عندي ما نقول، تهلا في روحك normal simple، دوك سو حاجة normal محترمه، ساوي شعرك normal، دبر ساعة شوكه الله يستر عليك دير. بصح ديك القصة والله ماش ماكياج ولا بزاف بزاف. راجل يدير هكا fond de teint بغيتي زعما كيتلاقط هكا تبان شباب من بعيد. الشهامه تاع الراجل كي يكون راجل يكون خشين، يكون même يكون شباب في وجهه، ماشي نقول لك زعما يكون شباب الله يبارك، بصح normal ماشي obligé يدير هاد الصوالح. malgré ما عندكش اللحية ولا normal، ماشي question تاع كاين اللي ما عندهاش، بصح normal تكون راجل وتكون تمشى normal. من صفات الراجل تمشى normal، يخرج صدره. كاين حديث تاع الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لك الانسان الراجل اللي يتمشى بصدره وكاع. علاه تقعد تمشي ودير هكا وتشوف في روحك ودير est-ce que زعما السروال خارج لك منوت هكا وخايف تمشي غير بشوي؟ لا ماشي مليح. كاين واحد البنات تاني باين يولوا رجال، تاني هي ال survêt وتزير على روحها هنا والجرايه و l'araignée وكاع. وين راها الانوثة؟ اين هي الانوثة يا ايتها العنوسه؟ وين راها؟ علاه بغيت تولي راجل تاني تصارحي والديك؟ قال يا بابا دير هاك، بابا يقول لك ينخلع، واه بنتي واه بنت واه ولدي واه بنت، ما يفهم لا انت بنت ولا ولد. انا ما صاي نبى نولي راجل، انا هاد الانوثة ما خرجتنيش. تاني تصارحي باك يفرح، مزيان بنتي صارحتني، يولي عندها راجل في الدار مليحة. Même يتكل عليك وكاع، surtout ما كانش عندكم ولاد في الدار، مليحة تولي منها راجل منها وصاي. تاني هو يولي تولي تبادلي انت وباك القش وصاي، سراوي وصوابي تولي ça y est. Donc survêt وديو كونسكوطوك و la voix تاع الرجال وتمشى هكا ومخرجه صدر. ولات العكس، ولات المراة تخرج صدرها والراجل يتمرير يدير هكا. Ça y est العكس، ماشي الراجل غلط. النوش، الانوش فيها الاو والنا والنا والنوش. النوش شوف حتى كلمة النوش شغل باينة بلي تاع النوش. النوش باينة بلي ما تخوفش، ماهيش تاع واحد تاع راجل. النوش باين بلي واحد ساهل، شغل تنجم تلعب به هكا، دسه تلعب به ولا تعطيه خوك الصغير يلعب به، ولا باينين بلي حاجة ساهله. ماشي كيما هاك. وين الانوثة تاني نساء هكا، ما فهمتش انا. Ça y est جنس اللطيف انقطع ولا غير اللطيف. دركا ولا العكس، ولا الرجال راهم بيولوا نساء والنساء راهم بيولوا رجال. خلينا من les côtés دوك تاع كيما الشابة عبدو، هذوك مفروغ منهم ça y est، هذوك باينين، هذوك direct من بكري direct. بصح تاع دركا طالعين direct. علاه تصور لك ولو يتصوروا هكا في فيسبوك، يتصور هاك، يتصور داير هاك داير هاك، زعما يعطي شنافته كيما المرا ولا باش ي attirer. تصور normal هكا يخزر ولا ضحك ولا باين، لا دير هاك وداير هاك، واحد داير هاك واحد داير هاك، غير ليكسطا ومش عارف اي وقاعدة تجر. هاي بلاد خلات. مانيش عارف انا والله، زعما اللي غادي نقولها لكم الله يهديكم والله يهدينا تاني حنا. ما هي بزاف بزاف هادي تاع هادي كاع بزاف. المهم يا ايها الانانيش، شوفوا يا تخرجوها لوالديكم طاي طاي، يا مانيش عارف، مش عارف، parce que راكم تغلبتوا على المجتمع، راكم بزاف، ما عندنا ما نديرو لكم، كي نديرو راكم بزاف، ماش واحد ولا زوج ولا ثلاثة، شغل la plupart كاع راهم كيما هكا. المهم هذه هي، اللي عجبه الفيديو عجبته هضرتي ان شاء الله normal، واللي ما عجبهش الفيديو ما عجبتهاش هضرتي normal ان شاء الله. OK صحيح. Déjà الانانيش من دركا 70% ما غادي ندخلك، حسب روحك منا ماك الشباب نتايا راك غير على بالي les commentaires اللي غادي يجوا، باش حاسب روحك هذاك ندخلك وطاف وما على بالي. انا تعجبني زعما كي يجي commentaire كيما هاك نفرح، نعرف بلي الفيديو راه يخدم مليحة. المهم هذه هي، تهلاو في رواحكم و خصنا الرجال راهم كاينين، بصح راهم قلال، يعني بهم كاينين شغل تال راهم الانانيش تغلبوا على الوضع. هيا معليش normal ان شاء الله. هذه هي، ما عندنا ما نديرو. دوك بعد نهضر مع رئيس العالم، دوك مش عارف يدير لهم زعما كاش ولاية وحدهم ولا ويعيشوا فيها وحدهم، يعيشوا à l'aise غير نسا في النسا مليحة كيما هكا، تجي شابه كيما هكا. صحيح. هيا السلام عليكم، تهلاو في رواحكم ان شاء الله normal.